مو تقول لهم خذت من هذا ابو العرق، لان تعرف حرام وخاف نقاشه. هاي شكو شنو صاير؟ هي مو قصة الفاتحة مالته تبع الشكو. يا معود ما شرب ويا من الصبح. هاي ام كاظم البارحة قتلوها، جوز مشتاقة شوفة الغالي. انت تقول من البارحة كاتلينها وما دافنين، شو يقولون كرام الميت دفنه؟ ليش هيجي؟ يا معود هي الناس ما عندها فلوس، بالقوة دبرتها بالفاتحة مال كاظم. يعني شنو ما فهمت؟ يا معود فلوس ماكو، من يوصلها؟ من يدفنها؟ تعال هذني 400,000 كل اللي عندي، تلزم بس فدوة تاخذ هاي المسكينة وتدفنها، بس مو تقول لهم خذت من هذا ابو العرق، لان تعرف حرام وخاف نقاشه. يلا حبيبي فكر روح تدفنها. والله والديك. والديك يا بعد قلبي. ولك بس فدوة اذا زادن فلوس ارثني لي، ترى بس هنا عندي. خدمتك صار. يا بعد قلبي.